باقي مباراة وتنتهي الجولة 24، والمباراة هي بين يوفنتوس وأودونيزي. ولكن للأسف الشديد واعتذاراتي لجمهور يوفنتوس لأنه راح تلعب اليوم، وإذا من أخرنا الفيديو خلاص يعني يبرد الفيديو، فسامحونا إن شاء الله نتكلم عن يوفنتوس بالفيديو القادم. ولكن الجولة 24 شهدت مباريات جميلة جدا ومشوقة كالعادة مثل ما يعودنا الدوري الإيطالي. أحد هذه المباريات هي فوز الإنتر على روما في الأولمبيكو 4-2 بمباراة جميلة جدا من قبل الطرفين، راح نتحدث عنها بالتفصيل بهذا الفيديو. كذلك هاي الجولة شهدت فوز إمبولي على ساليرنتانا في ملعب ساليرنتانا 3-1. ولما نحكي عن إمبولي مثل ما حكيت الفيديو الماضي، عندنا المتخصص بالهروب من شبح الهبوط من استلم إمبولي، والفريق توب. بالرغم انه اندريا تزولي انا اشوفه مدرب محترم، ولكن احيانا خلص طفلت الامور منك وبدك مدرب الطوارئ، فتم استدعاء دافيدي نيكولا وهو في الطريق الصحيح للهروب من شبح الهبوط. فاز على ساليرنتانا 3-1، ساليرنتانا اللي جاب بواتينج ورجع كذلك جاب مانولاس، ويبدو انه راح يكون ثنائيه بواتينج مانولاس قريبا، ولكن ما استفاد منها حاليا. نذكر انه ولدنا لاعب لاتسيو المعار لإمبولي كانشيليري سجل هدف جميل في ساليرنتانا، بينما لاتسيو فاز في ملعب كالياري ملعب صعب كذلك بنتيجة 3-1، وراح نحكي عنها بالتفصيل هاي المباراة. يوريتش وديونيسي أحباب واحد، مباراة انتهت بالتعادل بين ساسولو وتورينو. أما فيورنتينا إيطاليانو يضرب دي فرانشيسكو بخماسية، ودي فرانشيسكو لما يفتح الملعب يفتحوا شرقي غربي 5-1 أكل دي فرانشيسكو. وبولونيا مع موتا سارتوري، وإذا بدكم نحكي بحلقة خاصة بس عن سارتوري، وأنا من زمان كان يعني متحمس إني أعمل هاي الحلقة عن سارتوري، مخرج مشروع بولونيا، مخرج مشروع أتلانتا السابق، مخرج مشروع كييفو فيرونا السابق. فاز 4-0 على ليتشي العنيد، ليتشي ما يخسر 4-0، ولكن للأسف كابتني بالفانتزي من 4-0 ما جاب ولا جول ولا أسيست. زيريكسي الله يسامحك. بس مونزا وفيرونا أحباب 0-0 انتهت. أتلانتا 4-1، ولما تشوف 4-1 تقول شو هالأتلانتا على جنوة بأرض جنوة، سحقهم سحقية. المباراة عبارة كانت 2-1 لأتلانتا، وجودمنسن ضيع هدف لا يضيع أبدا، يعني كانت ممكن أنه تنتهي 2-0، ولكن بعد ما ضيعوا عاقبوا جاسبريني والمتألق ديكتلاري وسجل هدف يعني ممكن يعتبر من أجمل أهداف الموسم بالسيريا لما ينتهي الموسم وتحصد تعمل هاي التوب 10 غالبا راح يكون هدف ديكتلاري واحد منهم. هدف جميل جدا. وعلى فكرة في فيديو لديكتلاري راح ينزل شورتس او الريلز او يعني فيديو قصير راح ينزل عن ديكتلاري. المباراة الأخيرة اللي راح نتحدث عنها بهذا الفيديو هي مباراة نابولي ميلان بالسان سيرو، واللي فاز فيها ميلان ونوت زيرو 3 نقاط، وراح نحكي عنها بالتفاصيل. أنا عمر بعاج وهذا برنامج كلمتين نظيفة، ويلا خلونا ندخل بالتفاصيل. اليوم بدي أبلش الفيديو بمباراة روما الانتر اللي قيمت في الأولمبيكو واللي فاز فيها الانتر 4-2. أنا بالنسبة إلي أكيد يعني مش شيبة، عاصرت التيكي تاكا تبع جوارديولا تبع 4-3-3، ولكن اليوم أنا عم أعاصر تيكي تاكا جديدة من إنزاغي بال5-3-2. يا أخي أنا ماني مستوعب السلاسة بالخروج بالكرة من العمق من الأطراف، كيف اللاعبين حافظين بعض بلمسة وباص، يبنون على بعض يرتكزون على بعض، تيكي تاك ما تحسوا تدري إن كانت على اليمين ولا على اليسار ولا بالعمق ما تشوف إلا اللاعب منفرد، لاوتارو ولا تورام ولا أي لاعب ثاني. مو طبيعي السلاسة والخروج والقوة من لاعبي الانتر تحت قيادة إنزاغي، بصراحة شيء مبهر. وانتر قوي جدا جدا جدا، مو بس بالدوري الإيطالي، بالدوري الإيطالي خلاص اتفقنا كلنا إنه هو فارق عن البقية، هاي متفقين عليها، ولكن أنا أشوفه من أقوى فرق أوروبا هذا الموسم. وصل مرحلة النضج الكروي، كل لاعب عرفان دوره، كل لاعب حافظ وين اللاعب الثاني راح يكون، الجمل التكتيكية ولا أجمل، الأساسيين موجودين، الاحتياطيين يدعمونهم بالملعب أثناء المباراة أو روتيشن يبدون بمباريات تكون أقل يعني أهمية، الإدارة موجودة وتعمل ماركتينج وتعمل أسماء اللاعبين بالصيني مشان الماركتينج، ماروتا موجود، أوزيليو موجود، إنزاغي موجود، اللاعبين موجودين، الجماهير موجودين. موسم مثالي جدا للإنتر. وإذا بدك يعني بس تحكي عن هاي المباراة، بهاي المباراة سجل الإنتر 4 أهداف. أول شيء من كرة ثابتة لأتشيربي من ركنية، بدك جول من اليمين حاضرين جاهزين، دارميان عرضية لتورام سجل من اليمين، بدك جول من اليسار كمان في منه موجود
مختريان، وراح أتكلم عن هذا الهدف تحديدا بعد شوي. من اليسار لتورام اللي هو أنخيلينو اللي سجله في مرمى في موجود. بدك من العمق حاضرين كذلك موجود، سانشيز، أرناوتوفيتش، باستوني سجل يلا اللي بدك إياه حاضرين. انتر متنوع، هاكان تشالهان أوغلو يعني انفجر بمركز الريجستا، باريلا، ميكيتاريان، باستوني ولا اتشيربي اللي احتفل بعيد ميلاده من يومين وراح يصب على جماهير روما، وانفتح تحقيق بهذا الموضوع. طبعا أنا حكيت في فيديو خاص باتشيربي، أنا حكيت فيه بقناتي، اللي بده يشوفه موجود الفيديو، قصة المشكلة بين اتشيربي وجماهير لاتسيو كيف صارت، واللي هي كانت سبب رئيسي برحيل اتشيربي. طبعا في سببين لرحيل اتشيربي عن لاتسيو. أول شيء تعارك هو وجماهير لاتسيو، في القصة كاملة بتفاصيلها موجودة بالفيديو. والسبب الثاني إنه اتشيربي لا يناسب أسلوب ساري، وأنا حكيتها قبل، ما شفت مدافع وحش من الزمن الجميل بلاتسيو من أيام نيستا إلا اتشيربي. ولكن إذا بدي أحكي لك إياها كذلك يعني من منظور واقعي، اتشيربي مع ساري ما مشي حاله، باتريك مع ساري أفضل من اتشيربي مع ساري. أنا ما عم أحكي باتريك كلاعب أفضل من اتشيربي كلاعب، ولكن باتريك بمنظومة ساري أفضل من اتشيربي بمنظومة ساري، وهذا كان السبب الثاني لرحيل اتشيربي عن لاتسيو. نيجي كذلك وبالحديث عن الانتر قبل ما انتقل على روما بدي أحكي عن سومر. شو هذا السومر الرائع اللي ما كان يحبه محمود أبو الركب أبو خالد وصار اليوم مغرم به، وأكيد يعني يستحق هذا الغرام. تصديات ولا أروع، بالرجل ولا أروع، حاسم أكيد حاسم، يصد ضربات جزاء الله يسامحه، يعني طفش إيطاليا من كل الورد كاب بسبب إهدار ركلتين الجزاء من قبل جورجينيو. طبعا مو لأنه جورجينيو أهدرها، طبعا لأنه سومر ذكي. وأنا مرة كتبت تغريدة، أي واحد يسدد ركلة الجزاء على طريقة جورجينيو لو أنا مدرب ممنوع أنت تسدد، يلا مو بس ما تسدد والله لا أربيك على الخط. هاي الطريقة اللي ما أعرف منين يعني التكرير. وبالحديث عن سومر لازم أحكي عن أونانا. برأيي أكبر مقلب أكله اليونايتد هو بأونانا، حارس أوفر ريتد. أنا بصراحة من قبل ما يجي على الإنتر وبموسمه اللي تألق فيه مع الإنتر ما شفته أبدا حارس جيد أبدا، رغم التفخيم اللي صار عليه بموسمه مع الإنتر. أخطاء قاتلة، شايف حاله متعجرف على ولا شيء، وخد بالك في خط أو شعرة بين الغرور والثقة، هو تعدى مرحلة الثقة وصل لمرحلة الغرور. حتى له تصديات غريبة يعني ما أعرف، ما أحسها يعني نطات على حراس عن جد، ما أعرف شلون ينط أحيانا. وفي موقف له يعني كذلك أنا هون جدا نزل من عيني وقت ماغواير خطأ وراح لبسه الليلة إنه لا وما أعرف شو هاي، بعدها أكل 100 خطأ قاتل وماغواير ولا راح عليه ولا لبسه الليلة. هاي يعني من اللقطات اللي فعلا نزل فيها من عيني. غير مشاكله، كل ما يروح مع المنتخب يعمل مشاكل، سبحان الله كل ما يروح يعمل مشكلة. وما ننسى أصلا هو لما ترك أياكس تركه بمشكلة. أفضل شغلة عملها الإنتر أنه تخلص منه بهذا الرقم، يعني هو أخذه فري وباع ب55 مليون، سرقة العصر. نيجي على روما، من أجمل مباريات روما هذا الموسم، فريق مقاتل يلعب بروح، عنده ردة فعل، فريق يبادر ما يركن الباص ويستنى الخصم، فريق ابتعد عن المشاحنات والضرب والاعتراض على الحكم، فريق بالطريق الصحيح للتخلص من عفن مورينيو. تقول لي مورينيو سيد المدربين، سيد قشطة، تاريخه ماريخه، أقول لك نحن أولاد اليوم. أنا ما تكلمت عن تاريخ مورينيو ولا عن ملحمته مع بورتو ولا على النهائي اللي أخذه بالتشامبيونز ليج كذا مرة، ولا تكلمت عن المباراة الأسطورية اللي لعبها بالكامب نو فاز فيها على برشلونة مع الإنتر. ما تكلمت عن هذول حقائق بالتاريخ ومسجلة. ولا تكلمت عن فترته مع تشيلسي، كل هالأمور مسجلة بالتاريخ ما ننكرها. مورينيو مدرب كبير، أو بالأحرى حط لي تحتها خطين، كان مدرب كبير. هذا تاريخ ما يلعب فيه، أرقام وحقائق. أنا أتكلم عن اليوم ومبارح وصار له كذا سنة. مورينيو مدرب مفلس بالأرقام، مدرب مفلس ما عنده حلول، ما عنده إلا المشاحنات والشو أوف لحتى يبعد الإعلام عن عفنه الكروي، يروح يعمل شغلات ثانية وحركات ثانية واستفزازات ثانية وتصريحات ثانية وهالأمور. بيسلك أموره صار له كذا سنة، وكل مرة ينكشف فيها وتتم إقالته. طيب أنت عزيز الرومانيستا ما تسألت وين كان بيلغريني الكابيتانو مع مورينيو؟ وين صار؟ حرفيا بعد مورينيو شو عمل؟ أرقامه بالثلاث مباريات بعد مورينيو شو هي؟ شفتها؟ لا، ومورينيو زعلان من الكابيتانو وقال إنه أنت عملت لي خيانة وترك له الخاتم. إيه مع 100 سلامة اترك وخلي الخاتم
وخليك زعلان. يعني انت عطبت مو لاعب بس لروما وكابيتانو روما، حتى ضريت المنتخب الايطالي لانه بلغريني يفيد المنتخب الايطالي. ترفع القبه على فريدكين اللي اقال مورينيو، حتى لو راتبه عالي او شيء، يلا مع السلامة، راتبك يوصلك على دوز بارة. المهم بالنسبة للمباراة، مثل ما حكينا لما تأخر روما بالنتيجة 1-0 بعد هدف أتشيربي، راح رجع وعادل وراح بعدها وتقدم. يعني الفريق كان عنده ردة فعل، وبعد كذلك ما رجع وتأخر 3-2 مع الانتر كان قريب جدا من التعادل لولا إضاعة لوكاكو لفرصة بصراحة ما تضيع. ولكن لوكاكو نوعا ما كان شارد ذهنيا بالفترة الأخيرة. لوكاكو بهذا الموسم مع روما مقدم أداء جيد جدا، مباريات حسمها، أهداف، أسيستات كلها، ولكن بالفترة الماضية شفته كأنه نزل مستواه بعض الشيء. هل هو كان متلبك ضد الانتر؟ كيف يعني تصرف بالانفراد بمواجهة سومر؟ كان ممكن جدا المباراة تنتهي بالتعادل ولا يكون إلها يعني حديث ثاني لو سجل لوكاكو 3-3. نقطة ثانية بدي أحكيها عن روما هي حارس روما باتريسيو. خلاص expired، لازم يطلع باتريسيو. أصلا أنا ماني فهمان ليش باتريسيو لساته بروما لهالمدة، ولكن أتوقع لأنه كان برتغالي ومورينيو البرتغالي خلاه، ولا لولا وجود مورينيو ما أظن كان كمل الموسم الماضي أساسا. يعني في حراس كثير، بدك حارس خبرة وموجود وعالمي، عندك ديخيا فري ايجنت مثلا إذا هيك بدك. أنا بالنسبة لي لو أنا عن نفسي يعني مشجع لروما ولا مدرب لروما ولا مدير لروما، لا راح اتجه على لاعب مثل ما خلينا نقول بروفايل بروفيديل أو فيكاريو من الفرق المتوسطة بالدوري الإيطالي، راح ينجم معك. وعندك أمثلة كثيرة مثل فالكوني حارس ليتشي، مو بس حارس ليتشي كمان رومانيستا، حارس يقدم أداء جميل جدا وراح يكون أفضل من باتريسيو مع روما. نجي على النقطة الأخيرة بالنسبة لروما وهي ديروسي. نعم ديروسي مدرب جديد، نعم كنا توقعنا أول ما يجي راح يشحن روما ويعطيهم الدفعة المعنوية ويفوزوا، وهذا اللي صار كله لهون متوقع. حاليا راح ندخل بمرحلة ثانية، مرحلة انه شو راح يقدم ديروسي. اصلا هو مو مطلوب منه شيء، مطلوب يوصل روما لبر الامان مع نهاية الموسم. اذا تأهل للتشامبيونز ليج والله كثر الف خيره، ما تأهل اصلا يعني الدمار اللي الحقه مورينيو كبير جدا، ما راح يلام عليه ديروسي. بس انا عندي فضول اشوف ديروسي تحت الضغط وشو راح يعمل، وتكتيك وما تكتيك بعيدا عن الشحن. فأنا بالنسبة إلي متحمس إني أشوف شو راح يعمل ديروسي لنهاية الموسم. وهون أنا عندي سؤال لرومانيستا، هل أنت مع الإبقاء على ديروسي وإعطائه الثقة، ولا أنت مع التعاقد مع مدرب جديد وخبير بنهاية الموسم؟ طبعا إذا تحب تجاوب جاوب، إذا ما تحب تجاوب أنا معك، يعني ممكن تستنى لنهاية الموسم لحتى تقرر. وأنا بالنسبة إلي متحمس إني أشوف ديروسي شو راح يعمل لنهاية الموسم. قبل ما أنهي فقرة روما مع الانتر بدي أعلق على الأهداف تعليق سريع. بالنسبة للهدف الأول بصراحة هدف أتشيربي لا تعليق، ما في يعني ركنية وطلعها لوكاكو رجعها رأسا أتشيربي، ما حد يسأل عنها، ما عندي أي تعليق، صارت تحدث. أما بالنسبة لهدف روما الأول اللي هو من كرة ثابتة لعبها بلغريني وسجلها مانشيني، هذا الهدف برأيي الشخصي يسأل عنه كل من أتشيربي بافارد ودارميان، ثلاثتهم يسألوا عنه بالتساوي. بالنسبة لهدف روما الثاني اللي سجله الشعراوي، بلغريني قطع حوالي 50 متر بالملعب لحاله، وين لعيبة الانتر؟ وين لعيبة الوسط؟ وين كانوا؟ يسأل عنها ثلاثي الوسط. بالنسبة لهدف التعادل للانتر يعني باريلا، دارميان، وأنهاها تورام. قوة الانتر حكيناها، قوة الانتر شو ما بدك، أطراف موجود، عمق موجود. شوف هاي هجمة نموذجية، باريلا، دارميان بالعرض دخل فورا، تورام مسجله، أكيد يسأل عنه مانشيني اللي شو التغطية النص كم. بالنسبة للهدف الثالث للإنتر، وهون أنا بدي أوقف عنه لأنه حبيت هاي الجملة التكتيكية كيف بدأت من باستوني، مارتينيز، دي ماركو، مختريان، تورام سجلها. طبعا بعيدا انه تسجل من انخلينو، بس يعني كذلك كان تحرك تورام يدرس. شوف سمعت اعيد لك التحركات، باستوني تكز على مارتينيز لدي ماركو، دي ماركو دخل مختريان، خلصوا يعني مطاياه بس يعملها عرضية، كان لحاله عملها العرضية وكان الانهاء. جملة جميلة جدا من لاعبي الانتر تحت قيادة انزاجي. الهدف الرابع هدف باستوني بدي اسميه هدف دكة الانتر، اللي راح اظل ملاحقكم عليها يا جمهور الانتر، انه عندكم دكة افضل دكة بالدوري الايطالي ابدا. سانشيز، ارناوتوفيتش لعبها بالعمق لباستوني، قالوا بس سجل يا حبيبي، سجل وسجل. وهون نكون انهينا فقرة روما الانتر، وننتقل للفقرة الثانية اللي هي فقرة كالياري لاتسيو.
وبهاي المباراة راح أتحدث عن عدة نقاط. أول شيء أنا شفت لاتسيو فريق مختلف امبارح، يعني خلينا نقول بالعامية فريق حس على دمه ولعب بروح معنويات عالية، كان خايف من الغلط. يعني أول 10 دقائق كان فعلا الفريق مرتبك، وكالياري كان يعني نوعا ما خصم ما حبيت. يعني أنا ما راح أقول لك لأنه كالياري ضعيف إحنا فزنا، هذا الشيء بعيد عن منطقي أبدا. أنا ما عندي هذا الشيء، وإنه الإنتر أخذ الدوري لأنه المنافسين ضعاف، هذا لا، غير مقبول أبدا هذا الكلام. ولكن أنا شفت لاتسيو دخل بعزيمة على الفوز لحتى يصلح ما يمكن إصلاحه بهذا الموسم. الأسبوع القادم في عندنا مباراة بالتشامبيونز ليج ضد بايرن ميونخ، وقد تكون مفصلية. يعني ما تعرف، بايرن لا يعيش أفضل أيامه، وكذلك لاتسيو أكيد ما يعيش أفضل أيامه. كل الترشيحات تشير إلى فوز البايرن، وأكيد يعني إذا فاز البايرن ما راح تكون أبدا مفاجأة، ولكن المفاجأة هي إذا فاز لاتسيو ولا إذا قدم مباراة يعني تليق به. أنا بشكل عام يعني ما بدي كثير أتفائل، ولكن لاتسيو بالأولمبيكو بالمباريات الكبيرة يقدم بشكل جيد. أتمنى أنه تكون يوم الأربعاء واحدة من هاي المباريات اللي حتى لو خسر تكون لعبوا بشرف. أنا بدي إياهم يلعبوا برجولة، وإن شاء الله يا رب الله يكرمنا بنتيجة حلوة. نقطة كمان بدي أحكي عنها هي نقطة أندرسون وتجديد أندرسون. طبعا حاليا طلعت الأخبار إنه اليوفي سحب على أندرسون، ما راح ينطي 4 مليون على 3 أو 4 مواسم، وهذا الشيء منطقي. حاليا الأخبار الأكثر إنه ممكن يجدد مع لاتسيو. بالنسبة إلي كرأي شخصي بهذا الموضوع، أندرسون إذا يجدد مع لاتسيو مرحب فيه في حال وحدة وشرط واحد، إنه يكون هو بدال بيدرو. مو حاليا بيدرو هو الجناح الموجود بديل، لا يصير أندرسون بديل. يصير عندك زكاني على اليسار أساسي، وتجيب جناح أيمن أساسي، جناح أيمن ثقيل يعني أساسي، ويكون عندك الاحتياطيين أو اللي يعملون روتيشن أندرسون وإيزاكسون. بهالشكل أنا معه. أما تجدد لأندرسون لحتى يكون أساسي، لا، أنا هون ضد. نقطة كذلك بدي أحكي عنها هي استبسال بروفيديل، وأكيد مو أول مرة هذا الموسم، شان نشيل هذا الموسم. بس بروفيديل حكيتها بتغريدة على تويتر، عندك بروفيديل فيكاريو، هذول واحد منهم لازم يكون هو الأساسي بالمنتخب الإيطالي، ويعني نوعا ما خلينا نقول تكة أكثر فيكاريو، بس إذا كان بروفيديل أساسي حتى يستاهل. دوناروما يكون الحارس الثالث بالمنتخب، وحتى إذا ما كان الثالث عادي أبدا ما يأثر. ولكن برأيي الشخصي فيكاريو بروفيديل واحد منهم هو اللي لازم يكون حارس المنتخب الإيطالي. نقطة كذلك بدي أحكي عنها هي وصول تشيرو إيموبيلي التاريخي للهدف رقم 200 له بالدوري الإيطالي السيريا. لا تعليق، تشيرو التاريخي، تشيرو الهداف، تشيرو القناص اللي يعرف كيف يسجل لك الهدف. تشيرو لما يكون مصحصح ولما يكون بيومه ولما يكون بعيد عن الإصابات ولياقته تمام، يعني قناص، يعني يضايق لك أكبر مدافع، يعني يسجل. كذلك بالنسبة لنقطة أخرى بدي أحكي عنها، كمادة نزل وحرك، ويبدو أنه عنده يعني كلمته وبده يقول كلمته بهذا الموسم، ولو أنه حسيته من تصريحه أنه لا يعني بده يطلع، ولكن إذا ظل ولقى نفسه ليش لا. بالنسبة لفقرة الأهداف أعلق عليها على السريع. الأهداف الثلاثة اللي دخلت شاركوا فيها 3 لاعبين، أندرسون إيساكسون وإيموبيلي. والهدف الأول أندرسون إيساكسون إيموبيلي، الهدف الثاني نفس الشيء أندرسون إيساكسون صدها الحارس كملها إيموبيلي بزاوية ضيقة حطها، يعني قناص لما أحكي لكم عن القناص. والهدف الثالث أندرسون اللي يعني كأنه يوصل رسالة لجماهير لاتسيو إنه خلاص أنا بدي أجدد، مثل ما حكيت بالنسبة للتجديد. نجي على الفيديو الأخير أو الفقرة الأخيرة اللي هي مباراة السهرة امبارح، مباراة ميلان نابولي بالسان سيرو اللي انتهت بفوز ميلان 1-0. سجل هذا الهدف العالمي ثيو هرنانديز، أحد أفضل الأظهرة الأيسر في العالم إن لم يكن أفضلهم. خيو حطه توب 3 بدك اللي بدك إياه، بس أحد أفضل الأظهرة بالعالم. لا يزعلون، لا تدخلونا بحوار دي ماركو وهرنانديز حاليا. ميلان في آخر 5 مباريات في الدوري 4 انتصارات وتعادل. ميلان في آخر شهرين في الدوري لم يخسر. لما كنا نقول بالفيديو الماضي إنه اليوفي كان كابس على نفس الإنتر، حاليا الميلان كابس على نفس اليوفي، وحاليا الفرق بيناتهم نقطة مع وجود مباراة اللي راح تلعب اليوم يوفنتوس وأودينيزي. 53 لميلان و54 لليوفي. بعد مباريات الدوري الأوروبي مع رين تنتظر ميلان 3 مباريات اللي هي 2 صعبة و1 سهلة. السهلة راح تكون مع مونزا، وعنده مباراتين راح تكون
تكون بعدها مع اتلانتا ومع لاتسيو. اتلانتا اللي حرفيا اون فاير مع جاسبريني وديكتلاري، وبدنا نرتقب مواجهة ديكتلاري الحالي مع ميلان. بالنسبة لهاي المباراة ميلان فاز 1-0 وتحصل على الثلاث نقاط من دون فرص تذكر. خلينا نقول لك هاي الهدف اللي راح احكي عنه بالتفصيل، وعنده فيه فرصة للياو ما تتضيع، والله يسامحك للياو اللي عنده بالفانتزي. هاي الفرصتين كانت الأبرز لميلان بهاي المباراة. أما نابولي خلينا نقول كان عنده تقريبا فرصتين ونص، مو فرصتين. الفرصة الأولى اللي خطفها سيميوني بعد ما أخطأ فيها الكرة السمعة إسماعيل بن ناصر، كاد إنه يسجلها. والفرصة الثانية هي إبعاد سيميتش اللي ضربت بالعارضة بالدقيقة 88 وأوقف قلوب الميلانيستا. والنص فرصة خلينا نقول اللي هي لما كفاراتسخيليا دخل فيها، وكان يعني على آخر لحظة راح يقرص فلورنزيو يسجل، ولكن فلورنزيو بخبرة السنين يطلعها لركنية. نابولي نوعا ما صار أثقل مع ماتزاري، يعني وجد نفسه نوعا ما، وحاليا يعني ينتظر عودة أوسيمين اللي خسر نهائي أفريقيا أمام الكوت ديفوار، وراح يرجع وأكيد راح يساعد نابولي وراح يزيد من قوتهم بالمباريات القادمة. نيجي على هدف ميلان واللي لازم نوقف عنده، ثيو الرائع العالمي. شوف لما لعب الباص أول شيء لجيرو، أخذها جيرو لما أعطاها لياو، وشوف طبعا ما أقدر أشرح لكم الهدف، بس بدك تشوفه باليوتيوب لأنه ما نقدر هون حقوق. كيف جيرو لعبها للياو بهالأثناء مثل السهم، ثيو صار منفرد. طيب نيجي على لياو بحركة حلوة سحب يعني اللاعب نابولي وخلق مساحة له للتمرير. هاي المساحة أول ما خلقها وثيو كان داخل مبين، يعني متفقين على هاي الحركة ومدربين عليها، دخلها لثيو ويا عيني على الإنهاء. ثيو مو بس انفرد، الإنهاء كان جميل جدا، استغله ولا كأنه مهاجم، دخلها من الزاوية الضيقة بيسرى. هدف جميل لميلان من جملة تكتيكية رائعة. قريت إحصائية لأوبتا تقول ميلان حقق 52 نقطة من خلال 24 مباراة، فقط موسم 95-96 حقق فيه 53 نقطة، وموسم 2003-2004 حقق فيه 61 نقطة. هذول الموسمين هم الوحيدين اللي كانوا أفضل من الموسم الحالي، وإحنا نشوف حاليا يعني إنه ما في حدا رضيان عن ميلان. بيولي ومرحلة بيولي يعني نحكي عنها بعدين، بس لا تجحد بيولي، لا تجحده أبدا. ميلان في مرحلة بناء، وحاليا الأهم هو الوصول لهدفه اللي يكون بالتوب 4 خلال الموسم. كل شيء يجي أكثر من التوب 4 والله مشكورا، بس الهدف أنا برأيي هو التوب 4، الاستمرار بدور الأبطال. ميلان بفارق 13 نقطة عن المركز الخامس ومن دون قلوب دفاع، عنده القلبين الدفاع الأساسيين مصابين، ومع ذلك فرق ومنفرد بالمركز الثالث، وممكن يعني ياخذ المركز الثاني، ما تعرف. يعني حاليا احنا بينه وبين المركز الثاني نقطة واحدة مع وجود مباراة لليوفي، كل شيء ممكن. وهون نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. حسيت شوي طولنا، ما بدي أزيد وأطول أكثر بهذا الفيديو. في حال أعجبك الفيديو لا تنسى دعم الفيديو بالإعجاب ونشر المحتوى مع أصدقائك في حال أعجبك. أكيد اللايك ما يكلفك شيء ولكن يفيدني، لا تبخل علي بهذا اللايك. وإذا كنت مو مشترك بالقناة وعجبك المحتوى اشترك بالقناة وفعل زر الجرس لحتى يوصلك كل جديد. تحياتي لكم وين ما تكونوا يا شباب، ونشوفكم إن شاء الله على خير، وسلام.